عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة وفيديو جديد من playlist Let's Learn Node.js. باش نتعلموا Node.js لازمنا قبل نتعلموا ش معناتها JS. Donc في الفيديو هذايا باش نتعلموا كيفاش تصير l'exécution تاع ال JavaScript. اول حاجة باش نتعرفوا على ال JavaScript نجموا نعرفوها في ثلاثة كلمات. ال JavaScript هي Single Threaded Synchronous Blocking Language. باش نحاولوا ان نفهموا الثلاثة كلمات هذوما، donc نبداو بال single thread. Single thread معناتها عندنا thread واحد برك. Thread هذايا ما ينجم يخدم كان tâche واحدة في وقت معين، يعني يخدم بال tâche بال tâche، وباش ينجم ينظم les tâches نتاعو وما يدخلش بعضه، donc عندنا حاجة نسميوها call stack. Donc اش معناتها call stack؟ Donc خلينا ناخذ exemple ونفهموا بيه. Donc عندنا ال JavaScript code على اليسار، عندنا deux fonctions، وباش نعملوا appel لل fonction تاعنا الثانية اللي هي بحد ذاتها تعمل appel لل fonction multiply. Donc ال call stack كل ما تجي ت exécuter fichier، donc باش تعمل appel لل fonction هذه اللي هي في وسطها الكود نتاعنا الكل، donc سميناها ال fonction main. Donc ال call stack هي تخدم بطريقة LIFO، يعني last in first out. اخر حاجة تدخل لل call stack هي اول حاجة تصير لها l'exécution. ولكن ال call stack كيفاش يدخلوا لها les tâches هذوما؟ Donc باش نعملوا simulation تاع l'exécution تاع الكود نتاعنا JavaScript، donc اول حاجة باش نبداو بال fonction multiply. Donc باش نبداو بستر بستر. Donc ال déclaration تاع ال fonction تاعنا multiply باش تتسجل في ال mémoire. ال code نتاعنا ي déclarer، يقول انا عندي fonction multiply، donc تسجل في ال mémoire. كيف كيف عندنا fonction اسمها calculer total price، donc هذوما يتسجلوا في ال mémoire باش بعد وقت اللي نعملوا لهم appel نعرفوا les fonctions هذوما. Donc بعد ما صارت ال déclaration نمشيو للسطر اللي بعد les fonctions. عندنا لهنا appel لل fonction calculate total price، هي مسجله في ال mémoire ولكن باش نعديو لها les paramètres هذوما. Donc ال appel هذايا شنو يعمل؟ باش نجمو ن exécuter يو ال tâche calculer total price لازمنا نزيدوها لل call stack. Donc ال tâche هذيا تدخل لل call stack. Donc ال tâche هذيا هي عبارة على appel لل fonction calculate total price. Donc توا باش نعملوا l'exécution تاع ال tâche هذيا، puisque قلنا اللي ال call stack هي LIFO، يعني last in first out، يعني اخر حاجة دخلت هي اللي باش نعملوا لها l'exécution. Donc ال calculate total price باش نبداو ن exécuter يو فيها. Donc اذا نمشيو للسطر الاولاني نتاع ال fonction calculate total price، عندنا var result égale multiply و les paramètres نتاعنا. Donc السطر هذا يعمل appel لل fonction multiply. Donc شنو يصير؟ باش نمشيو نعملو appel لل fonction multiply وال tâche هذيا باش تتزاد لل call stack. Bien sûr ديما les paramètres نتاعنا يتبعثوا مع ال tâche هذيا باش تنجم تصير l'exécution نتاعها. Donc توا اخر tâche دخلت هي ال multiply، donc باش نحاولوا ن exécuter يو ال fonction multiply. Donc نمشيو directement لستار return، نعملوا ال calcul نتاعنا اللي هو déjà موجود في ال tâche هذيا. وقت اللي تصير ال return ولا توفى l'exécution نتاع ال fonction، donc تتنحى ال tâche هذيا من ال call stack. Bien sûr ال résultat نتاعنا مش باش تضيع، باش نسجلوها في ال variable result اللي هو مسجل في ال mémoire. Donc بعد ما كملنا السطر نتاع résultat، توا عندنا ال résultat. Donc شنو نعملوا؟ باش نتعداو لل console.log result. باش نعملوا appel لل fonction هذيا لازمها تتزاد لل call stack. ن exécuter يو ال tâche هذيا puisque هي اخر tâche دخلت لل call stack، ويصير l'affichage تاع ال résultat في ال console. Donc مادام كملنا ال tâche هذيا، donc باش تتنحى من ال call stack، وكذلك كملنا ال fonction calculate total price، ما عندناش حتى كود اخر باش ن exécuter يوه في وسط ال fonction هذه، donc تتنحى كذلك من ال call stack. بالطريقة هذه كملنا عملنا l'exécution تاع الكود نتاعنا الكل. Donc ال fonction main نتاعنا ما عادش عندها حتى شيء باش ت exécuter يه في وسط ال fichier نتاعنا، donc كذلك هي تتنحى من ال call stack. بالطريقة هذه صارت l'exécution نتاع code JavaScript تاعنا. Donc هكا نكونوا خذينا فكرة كيفاش ال single thread وال call stack يخدم les tâches نتاعو. Donc توا خلينا نتعرفوا على كلمة synchronous، اش معناتها synchrone. Donc باش ناخذوا l'exemple هذايا، عندنا ثلاثة fonction ات. Donc المرة هذه مش باش نكتبوا الكود نتاعهم، juste لازمنا نعرفوا اللي عندنا في الكود نتاعنا ال fonction A وبعد ال fonction B وبعد ال fonction C. Donc اول حاجة قلنا في ال call stack نتاعنا. تصير ال chargement نتاع الكود نتاعنا اللي هي ال fonction main. Donc لهنا باش تصير l'exécution نتاع ال fonction A نتاعنا. Donc تدخل ال fonction A لل call stack ونستناو لين تكمل ال tâche هذه l'exécution نتاعها. Donc نقولوا نحن par exemple ال fonction A تاخو 100 millisecondes، استنينا 100 millisecondes، كملت l'exécution نتاعها وتوا تنحات من ال call stack. Donc بعد ما تنحات من ال call stack باش نعملوا l'exécution نتاع tâche B. Tâche B par exemple تقعد 10 millisecondes، بعد ما يكمل الوقت l'exécution نتاعها باش تتنحى من ال call stack. Donc بعد ما كملت ال fonction B توا يجي وقت ال fonction C باش تصير l'exécution نتاعها. Donc كمل ال fonction C l'exécution نتاعها وبعد تخرج من ال call stack. لهنا في ال execution timeline نجمو نشوفوا كيفاش صارت l'exécution نتاع les tâches. قعدنا نستناو برشا في ال fonction A لين كملت وبعد باش نجمنا ن exécutيو ال fonction B، وال C كيف كيف ما نجمش تصير l'exécution نتاعها الا ما كملت ال B. هذا مش معناتها synchronous، يعني وقت اللي نحن نبداو نخدموا في tâche معينه ما نجموش نخدموا tâche اخرى. Donc ما نتعداو لل tâche اللي بعدها الا ما نكملوا ال tâche اللي نحن فيها. ولهنا يجي ال blocking، يعني اذا ال fonction A نتاعنا ما توفاش l'exécution نتاعها، donc ال fonction B و C ما همش باش تصير لهم l'exécution. Donc لهنا باش يصير لنا blocking. ولكن خلينا ناخذ مثال اقرب لل blocking مع ال JavaScript. باش ناخذ مثال ال navigateur. Par exemple عندنا في ال site نتاعنا animation. Donc l'animation نتاعنا كيفاش تصير؟ Donc هي مجموعه من التصاور اللي تترسم، وباش تكون l'animation نتاعنا fluide باش نستحقوا ان نبدلوا اكبر عدد تصاور في اقل وقت باش تكون l'animation fluide. Donc هنا نحكيو على ال frame rates، يعني ال fréquence نتاع ال frames per second او ال FPS. ال fréquence اكثر استعمالا هي 60 FPS، يعني 60 frame per second، او نجمو نفهموها انه 60 تصويره per second. باش ال navigateur تصير عندنا l'animation fluide، donc شنو يعمل؟ كل ثانيه باش يعمل paint نتاع 60 frame، او خلينا نقولوا باش يحاول يعمل 60 frame per second، باش يحاول انه كل 16.67 millisecondes انه يعمل repaint. ولكن ال repaint هي بحد ذاتها tâche، لانه باش يعاود يرسم التصويره او باش يعاود يرسم ال pixels اللي يظهرون. Donc هذه بحد ذاتها tâche. ولكن قلنا نحن اللي ال JavaScript ما تخدم او ال thread متاعنا ما يخدم كان tâche واحده في وقت معين. تصوروا لهنا عندنا fonction A تاخو برشا وقت، ال thread ما يلقاش الوقت باش ينجم ي exécuter ال repaint هذايا. يعني شنو يصير لنا في ال navigateur وقت l'exécution نتاع ال tâche synchronous هذيا اللي هي tâche ما ينجمش يقص عليها thread؟ Donc ال browser باش يحاول انه يعمل render، ولكن ال thread لاهي في ال tâche A. Donc شنو يصير؟ باش يصير لنا blocage. Donc خليني نعطيكم مثال اقرب. Par exemple اذا ال liste هذيا نعملوا في recherche، وال recherche هذيا نحسبوها tâche synchrone، يعني وقت اللي تبدا ال tâche هذيا تصير l'exécution نتاعها، انت تحرك ال souris وما تنجمش تعمل حتى شيء في ال navigateur او في ال fenêtre اللي قدامنا. معناتها اذا تحاول انك تنزل par exemple على اي élément، تحب visiter par exemple tutoriel، donc ال page هذه او ال window هذه ماهيش باش تجاوب لانها لاهية تخدم، او ال thread هذايا لاهي يخدم في ال tâche A اللي هي bloquante، اللي هي synchronous. Donc لهنا يجينا المشكل نتاع ال blocking، ولكن اليوم ماناش قاعدين نشوفوا في المشكل هذايا. Donc كيفاش les navigateurs ما يصيرش فيهم المشكل هذايا، او كيفاش فما طرق باش ما تصيرش المشكله هذيا؟ هذايا اللي باش نشوفوه ان شاء الله في الفيديو جاي، باش نشوفوا l'exécution تاع ال JavaScript في ال navigateur. Donc ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو هذايا ونراكم في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.